يرحم الوالدين، راه نتوما شفتوا دابا القرار من بعد ما الحكومة الجزائرية فرضت علينا الفيزا. انا ما خليت حتى سمسار من اللي كيحاولوا يشدوا les rendez-vous ديال الفيزا وداك الشيء، ما مشيت عنده. راه قلت لهم نعطيكم فلوس، 1000 درهم، 2000، 3000، 16000 درهم، اللي بغيتو، شدوا لي rendez-vous. والو، كاين الضغط. فهذا نداء للمغاربه، الله يرحم والدين، الا كان شي واحد باغي يمشي على السياحة يبيع لي ال rendez-vous ديالو، نمشي انا باش ناخذ الفيزا ديالي، حيت انا غادا على وديت الخدمه، التجاره، المشاريع ديالي وقفات. راه كنت باغا نمشي لولاية خنشله، كنت باغا نمشي لتيزي وزو. دابا انا منين غنجيب المواد الخام؟ المشاريع كلها غتوقف، الاقتصاد غيدمر. الخوت، حنوا منا، اللي غادي سياحة يبيع ليا ال rendez-vous ديالو، راه ما كاينش les rendez-vous الفيزا، راه كاين الضغط بزاف من عند المغاربه. ارجا في الله تسلط علينا هذا القدر، ارجا في الله. احباب، اخر الاخبار، اخر الاخبار، الجزائر دارت الفيزا للمغاربه. ويو ناري، واحد ال projet كان عندي واعر. ميمتي، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. Where is my sweet؟ قفرنا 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 قفرنا. ناري، كي بغيت كندير الفيزا، يا ربي يا مولانا. ناري، تلفت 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 تلفت. تقولوا لي اش ندير؟ اش وراق خاص ندفع الفيزا ديال الجزائر؟ اش وراق؟ ربي، قولوا لي واش ندفع registre commerce ولا الشركة ولا شحال خصك في ال compte؟ ناري، ما يمكنش، غادي لواحد الدولة عايشه في 1940. شحال خصني الفلوس؟ انت معايا؟ لا، ما يمكنش، ما يمكنش. تلفت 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 تلفت. C'est grave. Oh لا ماما، صحابي، واش الانجليز ولا الامريكان ولا كندا؟ اختي، نديرو 15 الفيزا، ما بينكمش. تخيلوا من هنا عامين يولي بنادم كتسمع حرق الجزائر. نوليو نديرو la pub، نقول لكم السلام، دخلوا هنا bureau d'immigration l'Algérie. ماشي ولد فاطمة هذاك؟ راه ولد فاطمة تبارك الله ولا لاباس عليه، حتى رجع لاباس عليه، ساكن تبارك الله في اوروبا، في الجزائر. الاخوان، بعد ما هضرت معكم امبارح في story وقلت لكم هذاك الخبر ديال الحكومة الجزائر فرضات علينا الفيزا، وقلت لكم راه عييت ما نقلب على ال rendez-vous، والو، حتى السماسره ديال الفيزا اللي بغيت ندور معاهم ما لقاوش ليا rendez-vous. كاينه la pression، المغاربة طالبين الفيزا بزاف. صافي اخوتي، اللي عطا الله عطاه. انا جيت للمطار اخوتي، غنحرق، ما عنديش حل، صافي غنمشي في حالاتي، غنمشي سالته في شي طياره، نمشي نتبربص ونتخشى على الله ما يشوفونيش غير receveur ات. واخا انا خايفة نحصل، يطلع شي contrôle ويلقاني ما عنديش الورقة سالته في الطيارة ويصدق مهبطني، ولكن غنغامروا الخوت باش نحققوا الحلم، غنغامروا، ما عندناش البديلة الخوت. المهم دعوا معانا بلاتي. واحد ال plan، ولادنا حصلوا عندهم في البحر، حتى 2000 مساكن بال jet ski عزل صفاو عليهم، وانا لا حصلوني في ماشي يديروا لي ردوني كفته الطيارة بقر. لا لا خوتي، لا لا لا، هما بلادي، لا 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 خوتي، لا، ما نقدرش نحرق، لا لا، ما نقدرش نحرق ونخلي الحنان. اسمحوا لي، لا، القضية حامضه وانا عندي وليدات. ما حيد حيد الدراري، حيد، الحلم ما غيتحققش. الحلم ما غيتحققش. صافي، اللي عطا الله، رجا في الله، الله يدير لينا شي تاويل ديال الخير. جيجي اواه، تا واش الجزائر دارت عندنا الفيزا؟ ناري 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 ناري، وعندي العدس تماك، خصني نمشي نشوفو، خصني نمشي ندير ليه الدواء، العدس زاهي، العدس تما. ناري، خصني نعيط شي تونسي يدوز يطل لي على العدس ديالي اللي كاين في الجزائر. داو عندنا الفيزا، مصيبة كحلان. يا اخوان، اكيد انكم حسنتم بحالي، صدمتوا كيفاش الحكومة الجزائرية فرضات الفيزا علينا. دابا السؤال اللي عندي هو فين حنا غنقدروا نبقاو نفوجوا؟ فين غنستجموا؟ فين غنديروا ال shopping؟ زعما الصراحة هادشي كيقطع في القلب. دي الحمد لله وصافي. السلام عليكم. هذا story ماشي بحال كاع ستوريات. هذا story شوية انا فيه طالع لي الدم، شوية مقلقه. ما غاديش نجي لكم بال good vibes اللي موالفه كنجي لكم به. خبر خايب اللي بغيت نشاركه معكم، وسمحوا لي بزاف بزاف لاني موالفه كنشارك معكم غير حاجة زوينه. خبر اللي نزل عليا حتى انا كالصاعقه، خبر اللي ما كنتش كنظن انه شي نهار غادي يكون، ولكن قدر الله ما شاء فعل. تصدمت وتصدمت بزاف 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 من هذا الخبر هذا اللي بغيت نشارك معكم، ولكن كيخصني نقوله، ما عندي ما ندير. الحكومة الجزائرية فرضات الفيزا على المغاربة اللي بغاو يمشيو للجزائر. دابا حنا فين غنمشيو؟ ها فين غنتساراو؟ فين غنمشيو نديرو ال shopping ديالنا؟ فين؟ ها ما يمكنش، خاص هادشي تكون في اعاده نظر. راه لا يمكن. فين غنوليو حنا نمشيو نفوجوا؟ فين نوليو غنشوفوا الناس؟ فين غنوليو نتسوقوا في les malls الكبار؟ فين غنوليو نمشيو les plages privées؟ فين غنوليو ناكلوا البنان؟ فين ما غنشوفوا بونو؟ فين الزليج المغربي؟ فين غنوليو نشوفوا قوالب السكر؟ فين التكاشط؟ فين القفاطن؟ فين غنشوفوا حنا هادشي؟ فين؟ Vraiment هادشي كيضر في القلب، والله كيضر. ما نبقاوش ناكلو دابا حنا البنان، ناكلو غير الخص.